على الجيش، وتولى امره اما جاهل او خائن او فاسد، حتى تصبح البلاد بلا جيش يحميها. وعلى ذلك فقد قمنا بتطهير انفسنا، وتولى امرنا في داخل الجيش رجال نثق في قدرتهم وفي خلقهم وفي وطنيتهم. ولا بد ان مصر كلها ستلقى هذا الخبر بالابتهاج والترحيب. وبعد 3 أيام وفي 26 من يوليو قرر الضباط الأحرار عزل الملك فاروق وتنصيب ابنه ملكا تحت الوصاية. بني وطني، إتماما للعمل الذي قام به جيشكم الباسل في سبيل قضيتكم، قمت في الساعة 9 من صباح اليوم السبت 26 من يوليو سنة 1952 الموافق 4 من ذي القعدة سنة 1371 هجرية، بمقابلة حضرة صاحب المقام الرفيع علي ماهر باشا رئيس مجلس الوزراء، وسلمته عريضة موجهة إلى مقام حضرة صاحب الجلالة الملك فاروق الأول، تحمل مطلبين على لسان الشعب. الأول أن يتنازل جلالته عن العرش لسمو ولي عهده قبل ظهر اليوم، والثاني أن يغادر جلالته البلاد قبل الساعة 6 من مساء اليوم. وقد تفضل جلالته فوافق على المطلبين. ثم أعلن إلغاء الملكية وإعلان الجمهورية ليصبح محمد نجيب أول رئيس لمصر. ثم تسلم مسؤولية البلاد الزعيم جمال عبد الناصر الذي بدأ في تنفيذ مبادئ وأهداف ثورة 23 من يوليو. حتى نتحرر جميعا، فقد خلقنا الله احرارا ويجب ان نعيش احرارا. انا ارض الغالية بقت ملكي باخرها ليا ولولادي، باخرها ليا ولولادي. من يومها خلاص ما بقتش اشكي من غاصب واحد في بلادي، من غاصب واحد في بلادي. واللي نصب في ربنا يحميه، ربنا يحميه ويخلي ولاده ويخليه. والله ليالي الارض يا عين، والله ليالي الارض يا عين. لقد وقعنا الان في الاحرف الاولى اتفاقا ينهي الاحتلال وينظم عملية جلاء القوات البريطانية عن أرض مصر الخالدة. إن الدستور الذي نعلنه اليوم هو نهاية معركة طويلة ضد السيطرة المعتدية الأجنبية وضد السيطرة المستغلة الداخلية.
يقتصر اهتمام ناصر على الشأن الداخلي فقط، بل سعى إلى تأسيس القومية العربية ومحاربة الاستعمار في الدول العربية وأفريقيا وأسيا، وبالإضافة إلى دور مصر الكبير في تأسيس دول عدم الانحياز، مما أدى بدول الاستعمار إلى محاربة ثورة يوليو ومحاولة إفشالها بكل الطرق، بالإضافة إلى محاولات عدة لوصف ثورة يوليو بالانقلاب العسكري باءت جميعها بالفشل. فشلت جميع المحاولات في النيل من ثورة يوليو أو إفشالها أو محوها من ذاكرة التاريخ، فثورة يوليو تعيش في ضمير الشعب المصري بعد أن استردت له عزته وكرامته، لتظل رغم مرور السنوات ثورة خالدة. أهلا بحضراتكم مرة تانية. بتستمر التغطية في هذا اليوم